لو مهتم تسمع أسرار أتشافو إمبراطور تجارة المخدرات، تابع معايا الفيديو ده. السلام عليكم وأبيض على كل الناس وصباح الفل أو مساء الفل حسب توقيت سعادتك. النهارده فيديو جديد هنحكي قصة أسرار أتشافو إمبراطور تجارة المخدرات، زعيم تجارة المخدرات في العصور اللي مضت، مش بشهادتي أنا، ده بشهادة أمريكا وجيش امريكا وعصابات امريكا. لو لسه مش مشترك في القناه اديني اشتراك واديني زر اللايك واحلى كومنت اشوفه منك، ويلا بينا نبدا. عبيله واديله. طيب عشان نعرف عن تشافو اكتر خلينا نتكلم على طفولته. تشافو اتولد في قرية فقيرة في ولاية اسمها سيناولا في المكسيك، واسمه الحقيقي اسمه هواجين اسمار. فاتولد في عيلة فقيرة وأب سكير على طول، سكران طول اليوم وبيضرب عياله الصبح وليل. الأب كان شغال مزارع في زراعة نبات الأوبيوم، وده المادة اللي كانت بتستخرج منها المخدرات. فدخول المجال ده بسبب أبوه، بس الولد اتعلم بسرعة وبيكون علاقات كتيرة في عالم العصابات. وبعدها بفترة حصل اللقب اللي معروف بيه اللي هو تشافو، ومعناها بالمكسيكي القصير هو القصير لايق عليه، لأن طوله كان قصير بالمقارنة مع الناس اللي حواليه. يعني طوله حوالي كان 164 سنتيمتر، فما كانش عجبه اللقب ده من البداية، اللي هو كان حاسس اللي هو فيه استصغار كده. فايه يا جدعان، في زعيم عصابة يبقى القصير؟ طب انا القصير وهوريك القصير ده هيعمل ايه في العالم. بدأ الشغل تشافه شوية شوية، وبيكون علاقاته واتصالاته وتليفوناته مع الناس لحد ما بقى علاقاته كويسة، لحد ما بقى الدراع والايد اليمين لتاجر مخدرات في المكسيك اسمه هيكتور. تشافو كان بيشرف على نقل المخدرات من من البلد اللي هو فيه بتاعته للولايات المجاورة ليه، ولحد دلوقتي المقاطعة دي معروفة اللي هي أكبر مقاطعة تجارة مخدرات ومنبع تجارة المخدرات. اسمه فضل يكبر ويكبر ويكبر لحد ما بيه اللوجستيكي بتاع تجارة المخدرات لواحد اسمه ميغيل جلاردو. الزعيم الكبير ده اتقبض عليه، وتشافو اتحرك بسرعة عشان يمسك العصابة ويبقى البوس بتاعها. تشافو مفيش بوس غير. المهم اتحرك بسرعة عشان يمسك العصابة قبل ما العصابة تتفكك، وبيه هو البوس والزعيم بتاعها. أسس عصابة جديدة سماها على اسم البلد بتاعته اللي اسمها سينالوا، ودي العصابة اللي هتكون أقوى عصابة تجارة مخدرات في العالم بشهادة أمريكا نفسها. العصابة دي تخصصت في إنها تحفر أنفاق تحت الأرض، وكانت دي نقطة القوة بتاعة العصابة. ومش دي الوسيلة الوحيدة في تهريب المخدرات للعصابة دي، لا، ده كان في أكتر من وسيلة للهروب وتجارة المخدرات، إنهم بيقدروا يهربوا المخدرات من المكسيك لأمريكا. بالفعل وصلوا لمناطق كتيرة في العالم، وما سابوش مكان إلا لما راحوا فيه. أستراليا، أوروبا، افريقيا، كل قاره راحوا لها، حتى روسيا وصلوا لها. وبقياده تشافو باكبر عصابه تجاره مخدرات في العالم، غير قوتهم في التهريب. والعصابه دي برضه اتعرفت في ايه؟ في التسليح بتاعها. معاهم اسلحه من هنا لحد ميدان لبنان، وده شيء طبيعي لان بيزنس وشغل زي ده محتاج تسليح على اعلى مستوى. في عصابات كامله اتفرعت من العصابه دي عشان تتخصص في العنف والقوه بس، ومهمتها ان هي تنفذ اي عمليات دفاعيه او اجراميه تخص تشافو. يعني كان زي الجناح العسكري، كان على اعلى مستوى من التنظيم والاحترافيه. فالجماعه دول ما وصلوش للمكان اللي هم فيه بمحض الصدفه، يعني ده كل حاجه مترتبه، كل حاجه ليها اسس وقواعد. بالمناسبه ان تشافو بالنسبه لاهل مدينته يعتبر بطل قومي، لان حسن من اوضاعهم ونمى المكان ونمى من قدراتهم وساعد في نمو اقتصاد البلد بتاعته للاضعاف الاضعاف الاضعاف. ده حتى بيغنوا له شويه اغاني حلوين كده في مدحه، بيمدحوه وبيدلعوه، يعني بيروقوا عليه من الاخر، زي ما احنا كده بنعمل مع محمد رمضان اليومين دول. كانوا معتبرينه زي روبن هود اللي بياخد من الغني وبيدي للفقير، او ده الجانب اللي هم على الاقل اللي هم شايفينه فيه. لكن هم برضو كانوا شايفين ان الجانب الدموي اللي كان بيروح ضحايا من الالاف بل الالوفات عشان خاطر التجاره بتاعته وفلوسه والبيزنس. المهم بعدها تشافو اتقبض عليه سنه 1993،
ودخلوه سجن من اقوى السجون في المكسيك. بس حرفيا اتحول السجن ده كانه بيت تاني لتشافو مثلا، يعني يخرج براحته، يروح براحته، يجي براحته، مراته تيجي يخصص لهم اوضه لوحدهم. كان عايش حياته تشافو ده، وكله بالفلوس. يعني الحراس والمسؤولين كانوا كلهم في جيبه، وفضل على الوضع ده لحد مدة 8 سنين. تخيل انت 8 سنين بيعمل اللي هو عايزه في السجن، قاعد اكل شارب نايم، مراته جايه، اي حاجه بيعملها كل حاجه تحت السيطره يا باشا، لحد ما هو حس اللي هو زهق ومل وقرر اللي هو يخرج. وهرب من السجن وهرب من السجن في عربيه من اللي هي عربيات الملابس اللي هي بتنقل الهدوم من هنا لهنا، من مكان لمكان. واللي ساعد ان الحراس والمسؤولين كانوا هم مفضيين له الدنيا عشان يخططوا له ويظبطوا له عمليه الهروب عشان تتم هروب عادي. وبقى بعدها حر طليق لمده 15 سنه. 15 سنه هربان من السجن يا جدعان، متخيل انت؟ 15 سنه دول كان بيتابع تجاره المخدرات بتاعته. وبرضه الحكومة المكسيكية بمساعدة الحكومة الأمريكية برضه اللي هي بتكافح المخدرات بيدوروا عليه عشان يمسكوه، وبرضه ما كانوش عارفين يمسكوه يا جدعان. وكان دايما متقدم عليهم بخطوة بعلاقاته واتصالاته مع الحكومة المكسيكية. يعني كل ما كانوا يوصلوا الخيط عشان يمسكوا تشافو ويروحوا يحصلوه يكون هو سابقهم بخطوه. وغير كده كان عنده الانفاق اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده اللي هي تحت البيوت، وكل بيت كان يمتلكه تشافو كان فيه انفاق تحت البيوت، فدي اللي كانت بتساعده اللي هو يهرب قبلها بلحظه. برضه في معظم الوقت ما كانش محتاج الانفاق دي لان هو كان بيبقى عارف خطوات الحكومه المكسيكيه، لحد ما جه اليوم اللي اتسهى فيه عم تشافو ونام وكبر دماغه، واتمكنت فعلا الحكومه المكسيكيه بمساعده حكومه امريكا ان هم يقبضوا عليه سنه 2014. والعمليه حصلت بشكل مفاجئ لتشافو حتى بدون ما يكون حد من رجالته حواليه مثلا ولا اي حاجه، لا الراجل اتفاجئ. وبالمناسبه اللي هو كان في فندق لما اتقبض عليه، فما كانش فيه اي مقاومه لعمليه الاعتقال ده يا جدعان. وده اللي حصل فعلا بلسان واحد من الضباط الامريكيين يا جدعان اللي هم كانوا بيساعدوا المكسيكيين. All the Marines started to surround the place and make entry. And I ran right up to him. Jumped right into his face. Locked eyes, and I yelled the first thing that came to my head, which was, "What's up, Chapo?" طبعا بعد العمليه دي دخلوه السجن، وامريكا طلبت من المكسيك اللي هم يسلموا تشافو ليهم، لان امريكا كانت خايفه يسوي ويعمل عمليه هروب تانية ويطلع ويكمل التجاره ويخربها تاني زي ما كانت خربانه مخدرات بسبب علاقاته. يعني هو في المكسيك كان مسيطر يعتبر على المكسيك كلها بسبب علاقاته، بسبب الرشاوي وبسبب الفلوس وبسبب كل حاجه. كان كل الدنيا دي في جيب تشافو، كانت كل الدنيا دي في جيب تشافو يا جدعان. تخيل انت القصير يطلع منه ده كله، قصير بس يحير. بس المكسيك رفضوا ان هم يسلموا تشافو لامريكا، وقالوا ان هم عندهم قدره ان هم يقدروا يحتفظوا بتشافو. رئيس المكسيك حتى طلع بنفسه وقال ان هم وعد العالم كله ووعد امريكا اللي هو تشافو مش هيقدر يهرب المره دي. وكتير من المصادر صرحت ان الرئيس نفسه بتاع المكسيك في جيب عمنا تشافو. تخيل انت رئيس الدولة في جيبه يا جدع، يا جدع ده انت قصير وطلعت بتحير يا جدع. وخد رشوة اكتر من 100 مليون دولار. تخيل يا جدع الرئيس بتاع المكسيك واخد رشوة اكتر من 100 مليون دولار. طبعا الرئيس طلع ونفى الكلام ده، بس اعتقد يعني مع واحد في قوة تشافو كل حاجة مباحة يا جدع، كل حاجة مباحة. المهم بعدها قدر ان عمنا تشافو يهرب من السجن للمرة التانية. تخيل انت حفر تحت السجن اكتر من 1.5 كيلو عشان يهرب. تخيل يا جدع. ايه يا عم ده يا عم تشافو، ايه يا عم تشافو ده انت كافر يا جدع. بس يا فرحة ما تمت، اتمسك بقى للمرة التالتة يا جدعان. بعد ما مسكوه يا جدعان حطوه في سجن مؤقت، وبعدها اتفاجئ بقى اللي هم الحراس جايين ياخدوه وسحبوه وودوه على طيار. وطبعا عم تشافو كان مصدوم صدمة السنين، اللي هو ان هو ما كانش فاهم حاجة
ما كانش فاهم حاجه وما كانش مرتب الكلام ده في دماغه يا جدعان. والطياره طلعت على امريكا يا جدعان سنه 2017، وعم تشافو مستغرب وما كانش فاهم اي حاجه ومذهول. واول ما قالوا له بقى اللي هو في نيويورك، وش تشافو ده اتغير 180 درجه. شوف الجبروت، يعني اكبر امبراطور تجاره مخدرات، يعني باين على وشه مشاعره والتحطم والاسى وكل حاجه كانت باينه على وشه، حتى الدموع كانت بتنزل من عينه، لانه كان عارف اللي هو خرج من المدار وخرج من الدايره بتاعت قوته. والمكسيك اخيرا مضت ان هي تسلم تشافو لامريكا، وفضل عم تشافو محبوس في السجن في سجون امريكا، من احد اقوى سجون امريكا من ناحيه التامين وكل حاجه، يعني ما كانش هيعرف يهرب منها. واستنونا يا جدعان 5 دقايق بس، هروح اعمل كوبايه قهوه واجي، عشان عم تشافو ده حكايته طويله معانا والله. استنوني. طيب يا جدعان نكمل. وخلال سنتين كانوا بيجهزوا للمحاكمه بتاعه تشافو. الفتره دي كانت الادعاء لتشافو كانت متكامله من ناحيه الشهود، وكان في اكتر من 50 شاهد عليه، كان من ضمنهم ناس اللي كانوا شغالين معاه. اجراءات المحاكمه دي كانت مختلفه عن اي اجراء كانت بتاخده اي محاكمه للناس. اجراء المحاكمه دي كان ليها اجراءات خاصه عشان تشافو، والتجهيزات الامنيه كانت على اعلى مستوى. حتى بالنسبه للهيئه بتاعه المحلفين كان ليهم اجراءات خاصه، حتى هوياتهم وبطايقهم كانت مجهوله عشان كان في خوف عليهم ان هم يحصل لهم حاجه او يموتوا بسبب تشافو. المحاكمه فضلت شغاله المحاكمه كانت شغاله لاكتر من شهر، وانتهت في 12 فبراير سنه 2019. تم الحكم على تشافو ان هو كان مذنب في كل التهم اللي كان فيها. المحاكمه دي بينت اسرار عجيبه واسرار غريبه عن تشافو، واسرار مقززه وحاجه استغفر الله العظيم يا رب. مثلا يعني واحد من المهربين اللي كان شغال مع تشافو كان اسمه ادجار، كان واحد من الشهود اللي في المحاكمه دي، وقال ان تشافو كان عنده اوضه مخصصه للتعذيب والقتل في الفيلا بتاعته في الحدود المكسيكيه الامريكيه. يقول لك الغرفه دي كانت مجهزه بارضيه فيها نظام تصريف خاص عشان تسهل التنظيف بتاعه الغرفه بعد القتل. وكانت الجدران والحيطان بتاعه الاوضه دي معزوله باللون الابيض، وكانت معزوله خالص من ناحيه الصوت، يعني انت لو قعدت تصرخ من هنا للصبح صوتك مش هيطلع بره. ده طبعا عشان ايه؟ عشان اصوات الناس اللي بيتم تعذيبها وبيتم القتل فيها محدش يسمع حاجه. انت فاهم انت ولا مش فاهم ولا ايه بس؟ برضه ظهرت وثائق وورق كتير اشمئزاز عن استمتاع تشافو باغتصاب البنات الصغيرة. كان في ست اسمها كومادرو ماريا كانت بتدي صور البنات الصغيرة للعصابة بتاعت تشافو لبنات حتى سنهم ما يوصلش لحد 13 سنة. كان هو وعصابته يختاروا البنات اللي تعجبهم، وبعدين كانوا يبعتوا لهم البنات دي في المخيمات الجبلية اللي كانوا بيقعدوا فيها وهربانين فيها، وهناك كان بيتم تخديرهم بأنواع معينة من المخدرات، وبعد كده بيتم اغتصابهم. عرفتني يا جدع والله. الله عرفتنا عم تشافو. وحسب الوثائق زي ما بيقول عم تشافو ان البنات الصغيره دي بالنسبه له زي الفيتامينات، وبتساعده اللي هي يبقى شديد قال في الحياه. وبالمناسبه الكلام ده كله كان عمال بيحصل قدام مراته اسمها كراميل، وكانت حاضره في قاعه المحكمه، وكانت لغايه دلوقتي بتدعمه، لحد النهارده هي بتدعمه. تشافو اتجوزها وهي كانت عندها 18 سنه وهو كان عنده 50 سنه، يعني الفرق ما بينهم اكتر من 30 سنه. طبعا هي لحد النهارده عايشه حياه الرفاهيه بفلوس جوزها وبفلوس المخدرات، قاعده تصرف وتتفشخر على الناس من غير كسوف ولا حياء ولا اي حاجه. سنه 2018 عملت اكونت على الانستجرام وعملت حساب ونزلت صورها، وكانت بتدعم تشافو، وكانت بتعبر عن حبها لتشافو بالصور دي. وبرده كانت بتنزل صور اللي هي حياه الرخاء والفلوس والدلع اللي كانت فيه على حس عم تشافو. في احد الفيديوهات نزلت فيديو عن عيد ميلاد بناتها التوأم. الحفله كانت معموله بسيم بارك وكلفت اكتر من مئات الالاف من الدولارات. يعني الست دي ما عندهاش اي خجل اللي هي تظهر للناس اللي هي غنيه وبتصرف في فلوس المخدرات. انا مش عارف جايبه منين الوش ده، انا مش فاهم والله، حاجه عجيبه يا جدع. لا ومش كده بس، ده انت كنت تشوفها تلاقيها لابسه شنط وماركات وهدوم من اغلى واحسن الماركات اللي في العالم. المهم نرجع مره تانية للمحاكمه بتاعه تشافو. واحده من الحاجات الجديده اللي اكتشفوها في المحاكمه ان هو تشافو كان مهووس، اللي هو كان بيتجسس ويسمع كل اللي بيحصل
حواليه وفي افراد عصابته وحتى في العيله بتاعته. اي حد كان شغال معاه، حد كان عدوه، مراته، عشيقاته، اي حد كان بيتجسس عليه. يعني هو الراجل ده كان عنده هوس اللي هو كان يعرف كل حاجه ويتحكم في كل اللي حواليه، ويعرف بالبلدي كده كان يعرف دبة النمله. ودي كانت واحدة من الأسباب الرئيسية اللي هو كان ينجو وينجح من إيد السلطات قبل ما يقبضوا عليه، إن هو كان بيعرف كل حاجة وكان بيتجسس على كل الناس. واحدة من الحاجات الغريبة كان بيتصل مثلا بعشيرته ويتصل بيها ويهزها ويقول لها كلام زي الزفت، بعد كده يقفل ويروح يشغل الميكروفونات يسمع عشاءاته وبيقولوا عليه من وراه. يعني كان واضح ان الراجل كان عنده مرض نفسي وعقد نفسية عجيبة. وبرضه كان في شهود كانت شاهدة ان في مشاهد عنيفة كانت بتحصل من قبل عمنا تشافو. يعني مثلا واحد من الحراس بتوع تشافو كان بيحكي اكتشف ان في رجلين من افراد عصابة تشافو كانوا بيخونوه وانضموا لعصابة تانية، فتشافو امر الرجالة بتاعته اللي هم يتعقبوه ويراقبوهم ويجيبوه وهو عايزهم احياء. يعني انا عايزكم تجيبوهم لي احياء هنا. بعد ما جابوا له الراجلين دول فضل يعذبهم ويضرب فيهم اكتر من 3 ساعات. يا جدعان تخيل، ضرب وتكسير عظام اكتر من 3 ساعات. وفي النهايه عمنا تشافو ضربهم بالرصاص وموت. الحارس بتاع تشافو ده بيقول اجسامهم كانت زي السجادة، بيقول ما فهمش عظم، كل عظمايه اتفتتت واتفشولت وبقت حاجة صعبة. واحدة من المواقف التانية حصلت مع واحد من رجال العصابات التانية، ان الشخص ده تعرض لتعذيب جامد جدا بالنار لدرجة ان القميص بتاعه دخل في جلده. بعدين جيت شافه بنفسه وقعد يستجوبه ويسأله. بعد كده جيت شافه ضربه بالنار بدون اي سبب، مع ان الراجل كان متعاون معاه وكان بيجاوب على اللي هو عايزه. بعدين تشافو امر رجالته اللي هم يدفنوه والراجل حي. كان واحد من الشهود الكبار برضه في المحكمة اسمه هيسوس، كان واحد من القادة بتاعت عصابة تشافو الكبار، واتكلم على مواقف كتير حصلت من تشافو، ومنها ان تشافو قرر اللي هو يقتل واحد من قادة العصابات التانية عشان بس ما سلمش عليه واحدة من الاجتماعات بتاعته. فتشافو حس ان دي اهانة ومستصغرني، ازاي يا عم انت شايفني قصير عشان ما تسلمش عليا جدع ولا ايه؟ فقرر يقتله. شفتوا يا جدعان عشان خاطر السبب دوت، مع ان ما بينهم مصالح وشغل وبزنس كتير، بس الراجل طلبت في دماغه اللي هو يقتله. ما فاتش يومين يا جدعان الا والراجل ده اتقتل هو ومراته وهم طالعين من السينما. دي بقى كانت نبذة بسيطة عن اسرار وحقائق تشافو اللي هي طلعتها اسرار من جوه المحكمة. بس انا حبيت اختار لكم الحاجات اللي هي مشوقة والحاجات والاحداث الحلوة اللي نحكيها مع بعضين. المحاكمة دي احسن حاجة اللي هم اكتشفوا اللي هي حجم العصابة دي في تجارة المخدرات حول العالم، مش في المكسيك ولا في امريكا بس لحد النهارده عصابة تشافو شغالة لغاية دلوقتي وكل حاجة ماشية طبيعي، وعمليات التهريب نفسها ما حصلهاش ولا اتأثرت بأي حاجة بسبب ان هم قبضوا على الزعيم، لأن المنظومة دي معمولة ان هي مش هتتأثر أبدا ولا هيحصل لها حاجة مهما كان حجم وعدد القادة اللي تم القبض عليهم واعتقالهم. ولحد هنا نكون وصلنا لنهاية المقطع، واتمنى يكون المقطع عجبكم، وما تنسوش يا جدعان اللايك وتدعمونا باشتراك، واشوف احلى كومنت تحت وتقول لي ايه رايك في القصة، واشوفكم على فيديو جديد. سلام.